بنعمل تحليل سريع على الإعلان بتاع المية حلقة الحلقة 189، بس بنعمل عليها تحليل سريع على الإعلان 188، وبكرة نعمل لكم التحليل بتاع الحلقة كامل. طيب احنا مش هنتكلم عن التحليل ده، مش هنتكلم عن تحليل الإعلان، بس هندي مقتطفات من اللي حصل في الحلقة. الحلقة كدراما رهيبة، كدراما رهيبة. الممثلة اللي قايمة بدور حليمة رهيبة رهيبة رهيبة، ممتازة ممتازة جدا. هنشوف دلوقتي. احنا دلوقتي عايزين نحلل الحلقة سريع. علاء الدين والسيد عثمان عارفين كويس جدا ان المغول بيدوروا على ابن وابنة لعثمان، ومع ذلك ساب ابنه يمشي، يعني ما قالوش اقعد. دي غلطة كبيرة جدا من المخرج. ومسكوا في اخر الحلقة، مسكوا الرسول بتاع جاته مسكوا، ولسه الحلقة اللي جاية هنشوف ايه اللي هيحصل. طيب حليمة ماتت، اخر حاجه شفناها في الحلقه ان هي رمت نفسها من فوق. لا، ما ماتتش، والا كنا شفنا في الاعلان الجديد كل بيبكي وكل زعلان، بس احنا لقينا الناس عاديه. طيب بيجوم رجعها لنا ليه المخرج تاني بقرفها وبخيانتها؟ مش عارف، ملهاش لزوم اصلا في التمثيليه. هي ملهاش لزوم، كان هيقوم باللي هي هتقوم بيه المغول من غير ما يجيبوا واحده تخونهم ولا اي حاجه. طيب رجعت ليه؟ يعني ايه السر انها ترجع؟ الاحسن منها اخوها مات او اتقتل، معرفش انا دي بالظبط معرفهاش. طيب صوفيا، هل هي صادقه في موضوع التحالف مع عثمان؟ صوفيا صادقه بكل المقاييس، مش عشان عثمان، عشان تنقذ بورصه. هتحالف مع عثمان عشان تنقذ بورصه، واول ما يخلصوا من المغول كل واحد يدور على التاني، دي مفيش فيها مجال. طيب احنا شفنا السيد كوجا وحسن قلب، يعني حتة ممتازة جدا اللي هم فيه واللي هم بيعملوه، بس موت القبيلة بتاعتهم دي غلطة من المخرج في كل الحاجات. كل القبائل اللي بتيجي وبيصطادها المغول او بيصطادها البيزنطيين، يعني الناس جاية، يعني المفروض تعدي قبيلتهم، مش تقتلهم كلهم وتسيب المحاربين لوحدهم. مش عارف، غلطة برضو من المخرج. احنا قلنا المخرج ما بنتكلمش على التاريخ المخرج مش جايب حاجة منه، احنا بنتكلم على الدراما نفسها. طيب احنا هنشوف ايه تاني الغلطات اللي حصلت في الحلقة. طيب الغلطة بتاعت بوران وجيركوتاي دي حصلت قبل كده مع جيركوتاي، مش مع جيركوتاي، مع بوران وكونور في الجزء الخامس. ليه المخرج ما يتدركش حاجة زي كده ويعديها؟ يعني مش لازم نعمل فيه قسم في القبيلة، لازم نوحد الصفوف بين المحاربين مش بين الاخوة، احنا ملناش دعوة بالاخوة. تمام. احنا دلوقتي كل كلامنا في الفترة اللي جاية دي، التحليل بتاعنا بكرة هيبقى تحليل مفصل عن الحلقة، وتحليل كمان على الاعلان اللي جاي. شفنا في الاعلان ان علاء الدين اتمسك هو ومراته، وكمان بيجوم هتخونهم في انها احتمال تاخد فاطمة هي كمان، لان بتراقب فاطمة. دي حاجة ما نعرفش ايه اللي هيحصل الحلقة الجاية. طبعا ما شفناش حاجة عن حليمة، بس تأكيد تماما من اللي بيتعمل ده في حلم، يعني حلم زي اللي كان بيحلموا، زي ما بالا وجونجا ولوفيرا اتقتلوا وهم كان حلم وما اتقتلوش، زي ما بيجي المخرج يعملها في حركات كتير قوي. ما تنسوش لو اعجاب القناة واشتراك.